موضوع بدي احكيه مع تولغا لحالنا. يلا قوم يلا. شو هاد يلي عملته تولغا؟ ماهر رفض يرتبط فيني بسببك، انت بتعرف هالشي؟ ما فهمت، كيف يعني ماهر رفض يرتبط فيكي بسببي؟ شو القصة؟ ممكن تهدي شوي وتشرحي لي لأفهم عليكي؟ قبل شوي كان عم بيقول لي انه نحن ما فينا نرتبط ببعض، ما قالها بشكل صريح، بس هيك كان قصده. وبتعرف كمان شو قال لي؟ قال لي جربي تعطي فرصة لتولغا، وانه نحن لابقين لبعض ورح نكون ثنائي حلو ومن هالكلام. ليش يا ترى؟ ايه تمام، انت عم تقولي ماهر هو اللي قال هيك، يعني هذا رأيه هو، انا شو لي علاقة بهالشي؟ ليش معصبة علي؟ رأيه هو لكان. تولغا انت ما كان لازم تنعجب فيني، فهمت علي؟ هو بسببك رفض يرتبط فيني. حاج تطلع فيني بهالنظرات السخيفة وكأنك مو فهمان. لك اسكت. كأنه أنا فيني أمنع حالي وما أفكر فيكي، مو طالع بإيدي شيء.